السلام عليكم ورحمة الله البنات. شوفوا، اليوم صورت لكم deux vidéos مع بعض باش نبارطاجيهم لكم durant la semaine، وما نقدرش نخمم في وين نصور وين نمونطي tout parce que رانا week-end. المهم، نتمنى راكم بخير البنات، نتمنى tout va bien عندكم، نتمنى راكم لاباس، نتمنى اهاليكم راهم بخير، نتمنى كلش راه عندكم يعني باحسن حال، ونتمنى تكونوا راضيين على المواقف اللي راكم تعيشوا فيهم والطريقة تاعكم في الحياه. نتمنى راكم غايه، صحتكم النفسية راها مرتاحه، اهاليكم راهم بخير، راكم في الوظيفة اللي تبغوها، راكم تقروا في التخصص اللي تبغوه. نتمنى راكم متهلين في صحتكم النفسية كما الجسدية واكثر. شوفوا البنات، la fois passée كي تورنيت لكم la vidéo تاع Temu كنت قلت لكم بلي كاين deux colis واحد اخرين راهم غاديين يوصلوا، ولكن مازال ما وصلوش، فحبيت اني نصور لكم الوالا مع بعض وهادو التوالا مع بعض. donc راه وصل ال colis، حبيت اني نصورها لكم parce que la vidéo تاع la fois passée جات بزاف طويله، 32 دقيقه، بزاف بزاف طويله، فحبيت اني نصور لكم هذه اللي راها اليوم هنايا، وراح نختصر عليكم الوقت في الاسعار. راح نولي نكتب لكم الاسعار في l'écran بالدولار وتاني بالدينار. donc نبداو بسم الله. هذا le colis تاعنا، دوك نفتحو كيف كيف. bon، الحاجة الاولى اللي راح نشوفوها كيف كيف واللي هي هذه c'est une porte serviette hygiénique. هذه شراتها اختي ماشي انايا. دوك نوريكم كيفاش دايرة من الداخل. كنت ديت الاذن تاعها باش نصورها، وكانت قالت لي معليش صوريها، وقلت لكم كامل les prix راح نخليهم لكم في l'écran. Voilà كيفاش دايره، voilà راكم تشوفوا، voilà كيفاش تجي. صراحة شابه رائعه، ولكن انا كنت كومونديتهم في ال rose normalement اذا راكم عاقلين. Voilà تاعها كيفاش جات دايره، voilà فيها هذا ال design هذا تاع ال rabbit. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة تاني كوموندتها اختي هي هذا الكاس هذا هكا. هذا normalement نغسلو فيه les pinceaux. Voilà كيفاش يجي داير، تغسلي فيه les pinceaux، تحكمي le pinceau تاعك de telle façon، voilà، وديري فيه الرغوه تاعك، تبقاي تغسلي الداخل. هادوك المنحنيات هادو et tout يبقوا ينقوا le pinceau من le poudre هذاك. دروك نروحو ل mes propres trucs. بسم الله. هادو les bustiers، هادو c'est des bustiers البنات، c'est des sous-vêtements. Voilà كيفاش يجو دايرين، voilà كيفاش يجو من القدام. Voilà يجو كيما هكا من القدام ويجو هكا من اللور. Voilà يجي فيهم des éponges هنايا، ça veut dire pas la peine ديري un haut soutien ولا brassière ولا ديري غير هذا، c'est suffisant parce que فيه des éponges هنايا كيما راكم تشوفوا، وفيه plusieurs couleurs. فيه هكا البيج، فيه ال blanc هوادي، فيه ال gris وفيه noir. هذا ال gris تاعه. Voilà يجي style chinois vraiment ولا coréen، ويجي فيه le noir تاعه هذا. Voilà يجي فيه هكا أربعة. دروك نروحو للصوالح تاع ال cosmétique et tout. الحاجة الاولى اللي كومونديتها هي هادو الميك اب ريموفر. فوالا، وحده، زوج، ثلاثة، أربعة. Voilà هادو الميك اب ريموفر. Au lieu باش تقلعي الميك اب تاعك je sais pas انا بالماء ولا peu n'importe، تقدري تاني تقلعي بهم le masque. Au lieu باش تغسلي الماسك بالماء، تمخي هادي بالماء وتبقي تمسحي فيه، وهذه اكثر طريقه ينصح بها باش تقلعي le masque تاعك باش l'effet تاعك كامل ما يروحش. Voilà شريت تاني هادو ال dental floss، الخيوط تاع السنين هادو. La fois passée كنت وريتكم هذيك البيضة اللي جات صغيره، فهاد المرة شفتهم في ال noir وكبار، parce que كنت شفتهم في les commentaires ناس مصورينهم كانوا كبار صراحه، كيما اللي موالف نيتيليزيهم في ال DZ بيضين، هادو في ال noir. صراحة انا من عشاق la couleur noire، ف j'ai pas hésité même pas une seconde اني نشريهم. Donc فيها 100 هنايا، donc كافيه هذه تشد لي عند الشهرين 3 شهور هكاك. نروحو لحاجة واحدة اخرى. شريت ال wristbands هادو اللي ديريهم في les mains تاوعك باش تغسلي اليدين تاوعك ولا وجهك ولا، voilà باش الماء ما يهودلكش منا، يشمخ لك قشك. ونغسلو par exemple وجوهنا et tout، الماء يحبط حتى ال elbow، حتى لهنايا الكوع تاعنا، يديرونجي صراحة هذاك الماء، surtout تكوني لابسه حاجة pull طويل ولا يديرونجي. فشريت هادو هكا في ال noir. هادو يتباعوا هنايا في الجزائر ب les serre-têtes نتاعهم، ولكن انا déjà عندي serre-têtes، ف ما عندي علاه نشري serre-têtes، فكومونديتهم هكا وحدهم، وراح نكوموندي تاني في ال blanc. حاجة واحدة اخرى. La fois passée كنت وريت لكم une quantité تاع des pinceaux، زدت شريت هذا. هذا صراحة واش يديروا به ما على باليش، ولكن شفته عجبني شريته. والله يا البنات ما على بالي واش يديروا به، نتوما قولوا لي في les commentaires هذا واش تيتيليزو. Voilà كيفاش يجي داير، voilà، j'espère راه يبان لكم. وزدت تاني شريت des pinceaux واحد اخرين، je sais pas علاش، mais bon، صراحة عجبني هذا. قولوا لي نتوما البنات هذا فواش تيتيليزو s'il vous plaît. شريت ال beauty blenders، شريت deux types، شريت هادو. صراحة غادي نحل غير هادو parce que هادو déjà راهم مسكوتشين منا. هادو جايين في la couleur marron et beige، كيما راكم تشوفوا فيها ال marron وفيها البيج، وهادو جايين noir et gris. نشوفوا مع بعض واش فيها لداخل، ان شاء الله برك ما يطيحوش في الارض. او عرفتها غادي يطيحوا في الارض، عرفتها، كنت sûre. يجي فيها ربعة تاع ال beauty blenders، ها هما دي أربعة. يجي فيها هادو اللي فيهم هاد العفسة هكا، ويجي فيها هادو simples. Voilà، هادي كيفاش تجي منا وهادي كيفاش تجي منا، وهادو زوج جايين simples normal. Voilà، طريين، يزيدوا يشمخوا بالماء يولوا اطرى واطرى. وفيها أربعة تاع ال puff powders كبار تاع le visage. Voilà، فيها زوج gris وزوج noir بيهم بهاد العفسة تاعهم. ويجي فيها أربعة تاع ال powder puffs اللي يجوا صغيرين تاع العينين، ويجي فيها ستة تاع ال beauty blenders تاع العينين تستومبي بهم bien sûr l'anti-cernes. Voilà، au lieu d'utiliser le pinceau. يجي فيها هذه جاية هكا كيما راكم تشوفوا، j'espère تكون بان لكم. Voilà، ويجي فيها هادو ثلاثة هكا، هذه تاني جاية هكا، تما زوج هكا وربعه normal هكا. Hop، ويجي فيها هادو زوج. هادو البنات ما على واش يديروا بهم، قولوا لي نتوما في les commentaires s'il vous plaît، parce que بانوا لي شغل يستومبو بهم، je sais pas، parce que انا نعرف powder puffs، هادو واش يديروا بهم exactement je sais pas. وقلت لكم شريت في ال noir وفي ال gris هكا وفي ال marron. ال marron c'est كيف كيف، c'est la même chose برك les couleurs مبدلين. ما على باليش علاش كومونديت زوج، ولكن تلقيتهم prix très symbolique. شريت هاد l'appareil de nettoyage de visage. Voilà كيفاش تجي منا، هاد ال côté تقومي بها. Voilà، هادو في ال DZ لقيت فيهم que du rose، du blanc، du bleu، ما تلاقيتش كامل في ال noir. Donc انا شوفوا من البنات، انا من الناس اللي يحبوا la couleur noire بزاف، يعني صراحة نحب la couleur noire. Donc كي نشوفها ما نيزيتيش كامل، ما نترددش في اني نرفد هذاك le produit ولا هذيك l'appareil. Donc هادي voilà كيفاش تجي منا، هادي ديري بها le gommage وهادي ديري بها le nettoyage de peau تاعك normal. Voilà كيما راكم تشوفوا، كاين اللي فيها هكا cat paw، كان فيها يعني يد تاع قطة cat paw، وكاينه هذه كيما هكا جاي فيها des points هكا. انا صراحة عجبتني هذه فخيرتها. Des crabes، شريت هادو ربعه هكا، وصراحة ماما ما عجبهاش كامل الحال ملي شافتهم، قالت لي كاع les crabes اللي شريتيهم زدتي des crabes. Mais هادو جايين صغيرين البنات، شوفوا هادو اذا حبيتي تشدي برك ال côté الفوقاني تاع شعرك par exemple وطلقي الباقي فتيتيليزيهم. Voilà، كاين هكا هادو les deux couleurs، كاين تاني هادو les deux couleurs، كاين du noir، du beige foncé، du vert pistache ou du mauve. Voilà، نروحو ل un autre produit. Bon، شريت هذا، la plupart تاعكم ما غاديش يعرفوه، mais دوك نقول لكم واش نديرو به. يجي protège تاع le chargeur تاع ال Mac، شغل le chargeur تاع ال PC، تدخليه منا. Bon، منا يخرج le câble تاعك ومنا تخرج la prise لا وين تبلاصيها في la rallonge باش تشارجي le PC. C'est un protège. Bon، مش عارفه اذا راكم شوفوا، la plupart تاعكم ما غاديش يكونوا شايفين la vidéo اللي فاتت تاع les produits de Temu، mais كنت شريت des protèges pour les câbles وشريتهم en noir، donc j'ai préféré اني نشري ثاني هذا en noir. شريت هذا ال pinceau تاع ال highlighter، هذا le pinceau. Voilà، هذه اللي تعجبني في صوالح تاع Temu، نطري مهما بغيتي تنطري ما شعره ما طيرش. Voilà، بزاف حنين، بزاف رطب، بزاف شباب صراحه. هذاك تخلصته 20 mille اذا راني عاقلة. شريت هادو les pinceaux. Voilà، شريت هادو هكا les pinceaux هادو تاع الحواجب. Voilà، شريت زوج، وشريت تاني هادو les pinceaux تاع كسموه ال eye shadow. Voilà كيفاش يجو، كاين تاع الحواجب كيما، oh pardon، كاين تاع الحواجب كيما هذا. Voilà، تاع الحواجب كيما هكا، وكاين تاع ال fard à paupières كيما هكا. هادو كامل تقريبا تاع fard à paupières. Voilà كيفاش يجو من الكبير للصغير. تاع la fois passée بانوني قلال، وهذا ثاني تاع حواجب تعمري به الحواجب تاعك، وهذا بان لي بلي تاع highlighter ولكن تاع l'espace اللي يجي عند المدمع تاع العين. عند المدمع تاع العين شتي espace جاي صغير بزاف، فتيتيليزي له un pinceau كيما هذا صغير، ترفدي quantité تاع highlighter ولا تاع اي حاجة كي باغية تضوي بها مدمع عينك، وديري une petite quantité هكا باش ما ديريش pinceau كبير باش ما يدخلكش produit في عينك ويحرقك ولا كش ما يدير لك بعد الشر. فتيتيليزي pinceau صغير كيما هذا وتحطي في المنطقة exacte عند مدمع العين و c'est bon. شوفوكم عاقلين على هذاك ال pot اللي شريته la fois passée هذا تاع les pinceaux. Voilà غسلت به خطره برك ورماركيت بلي بزاف صغير. شوفوا قد ما صغير صراحه، ما كيما les pinceaux هذا، كيما هاد le pinceau ما نفعش فيه parce que جاني بزاف بزاف صغير، حرفيا صغير صراحة البنات. Donc واش درت؟ شريت هذا. Voilà بدلته، دوك نوريكم كيفاش داير. Voilà شوفوا هذا، وفيه هاد العفسات هادو les ventouses. دقيقه، في la salle de bain تاعك ولا وين تغسلي في l'évier، hop لصقت. Voilà c'est bon، وتغسلي كيما راكي باغية le pinceau تاعك هكا بلا ما طير لك. بعدا bien sûr تنطريها وصافي، تعاودي تغسليها ودسيها. شوفوا الاشكال اللي فيه شحال شابين صراحه، كاين plusieurs couleurs، كاين presque كامل les couleurs. حبيت صراحه. شريت هادو les deux، مش عارف كيف نسموهم، brosses de cheveux. Oui, c'est des brosses de cheveux. كنت شريت في ال rose كيما هكا هاودي، وتاني في ال noir. مانيش عارف علاش شريت les deux couleurs، بصح عجبوني les deux couleurs. Y avait bleu، rose، mauve، كاين عرام تاع les couleurs، انا اللي خيرت هادو. Voilà كيفاش يجو دايرين من الداخل. يجي هادي اللي تسيباري بها الشعر، وتجي هادي فيها هادو les deux. انا نيتيليزيهم في واش البنات؟ من نبغي نبلاطي شعري. Voilà تجي هكا هادي، وتجي هادي هكا، وهادي تمشطي بها ال baby hair كي تبغي تبلاطي شعرك. هذه هي خدمتهم normalement. و la même chose بالنسبة لل noir، كيف كيف، يعني شريتهم من la même boutique، من نفس الاخر، غير deux différentes couleurs. Voilà نفس الشيء، نفس la qualité، نفس ال produit. Voilà درك نروحو لحاجة اخرى. شريت هادو اللي نقو بهم tongue، اللسان. Bon parce que شوفوا بزاف بنات يغسلوا سنيهم ويقول لك بلي علاش فمي تبقى ريحه l'haleine تاعي، النفس تاعي مش منتعش. C'est parce que اللسان هو اكثر بلاصة تشد les bactéries في الفم، فلازم لك تغسلي. Voilà كيفاش يجو. شريت زوج. Voilà كيفاش يجو. ديري le gel اللي تنقي به اللسان، يجي spécial يتباع عند les cosmétiques، نوريه لكم ان شاء الله في les prochains achats. المهم ديري هذاك le gel في لسانك bien sûr، وبعديها تبقاي تحكي هكا بهاد العفسة، بهاد la matière، فتحسي بلي لسانك تنقى و la couleur تاعه تبدلت بهذاك le gel، parce que يقلع منه la plupart des bactéries اللي يسبوا لك ريحه ماشي شابه malgré que راكي غاسله سنيك. زدت شريت هادو، شريت courbe-cils ولا recourbe-cils، هذا spécial تاع الشفارتين. شريته bronzé noir. Voilà ويجي فيه هاد les recharges تاعه. Voilà يجو فيه هادو les recharges تاعه. Voilà مش عارف شحال يجي فيه، 10 ولا je sais pas 15 ولا ما علباليش. المهم هادو une fois هادي تقدام، هادي تقلعيها وتبدليها بواحد من هادو. نروحو لهادو. هادو وريتكم خطره اللي فاتت، هادي تاع الشفارتين تاع الماسكارا. شوفوا بهدلتها بال mascara، mais راني نيتيليزيها تقريبا يوميا، وراهي تكلفني عناء اني نقي فوق عيني من نوسخها بالماسكارا. حرفيا مانيش نوسخ عيني بها parce que هي اللي تتوسخ par rapport ال paupières تاعي. Donc زدت شريت في ال noir، ولكن زدت شريت معاها هاد العفسة. Voilà في ال noir كيفاش تجي دايرة، راكم تشوفوا. Voilà في ال noir. دوكا دوك نوريكم كيفاش تجي هادي. صبروا عليا غير دقيقة برك نفتحها، parce que انا مازال ما فتحتهاش عن نفسي، فتحتها غير هكا من برا. Voilà كيفاش تجي دايرة البنات، يجي فيها هاد العفسة de protection. Voilà هادي كي ديري بزاف quantité تاع. تاع ماسكارا باش تخدمي le volume، باش تطلعي غاية شفرتيك ويتلاصقوا لك مع بعضياتهم، يتكلكع الماسكارا تاعك ويلصق لك حبه مع خوتها. Donc واش ديري؟ تفوتي عليه بهادي، هادي تقلع لك كامل هذاك l'excès، هذاك الزايد تاع le mascara من على شفارك وتسيباريهم لاوين يولوا يبانوا ماسكارا نقيه، فهمتوني؟ Donc هذه تخدم هاد الخدمه، تدخليها في وسط شفارتي كيما هكا، تبقي bien sûr بلا ما تتعمي عينك باش نكونوا متفاهمين، فشغل بشويه، OK. فتبقاي تدخلي كيما هكا لاوين تقلعي كاع داك l'excès. شريت هذه la bouteille، هادو شفتهم بزاف في les réseaux sociaux، donc صراحة قلت نشريها، pourquoi pas. Voilà كيفاش تجي دايره. كاين الناس يديروا فيها الزيت، كاين يديروا فيها الماء، tout dépend. انا bien sûr ندير فيها الماء. Voilà كيفاش تجي دايرة من داخل. Voilà، ترفد هذه 200 ml. Voilà، صراحة حبيت شريت هذه la crème des yeux، صراحة وتستيتها مرة وعجبتني وراح نعاود نكوموندي منها هذه المرة ان شاء الله. شوفوا كيفاش تجي دايره، eye cream هاوادي فيها 15 ml، فيها deux volumes، كاين تاع 15 ml وكاين تاع 50 ml. انا خيرت تاع 15 غير باش نسييها، بالك هاد المرة نجيب تاع 50 ml. Voilà كيفاش تجي، يعني perfect للناس اللي فواياجو بزاف، صدقوني perfect. صغيرة ما تديش البلاص، تقدري ديريها un peu partout. Voilà كيفاش تجي دايره. نوريكم دقيقه، ماني خاسرة والو انا. Voilà، ترطيبها رائع وبالخف تدخل في la peau، صدقوني رائعة حرفيا. يعني صراحة انا عن نفسي حبيت. بنات، اذا شفتوها ولا تلاقيتوا بها ولا حبيتوا تشروها، صراحة انصحها بشده parce que ترطيبها بزاف شباب. سيتها مرة واحدة وحبيت ترطيبها، وهادو كامل المكونات تاعها تقدروا تشارشوا عليهم قبل ما تشروها اذا مضرة ولا نافعه، parce que انا شارشيت على quelques produits تلاقيت بلي l'hydratation تاعهم intense وما ياذوش العين، ف j'ai pas hésité اني نشريها. نروحوا ل un autre produit. شريت هذه la petite trousse، هذه ندير فيها انا les miniatures des parfums من فواياجي. Voilà، Twinkle Little Star، فيها plusieurs couleurs، وهنا يجي فيها كي l'aimant، تحليها hop تعاود تبلع غير روحها parce que فيها كي l'aimant هكا يجبد les deux côtés هنايا. صغيرة بزاف، شوفوا حجمها مقارنة بيدي. Au lieu ما ترفدي القرعة الكبيرة كامل، تخوي في هذوك les recharges اللي كنت déjà وريت لكم بلي شريت منهم زوج، فزدت كومونديت في هذه الخطرة اللي راها جاية تشوفوهم ان شاء الله في تاع Temu. كومونديت منهم اربعة ولا خمسه، مانيش عاقله، mais ديري فيها، ديري تعمريهم، يجوا يرفدوا 5 ml حتى 6 ml، perfect for travels. فواش ديري؟ Bien sûr تعمريهم وديريهم هنايا وتخليهم هكا. اذا انت من الناس اللي يبغوا les parfums بزاف ولا تيتيليزي بزاف تاع les parfums، ماشي غير واحد، même des brumes تقدري تعمريهم فيها. Produit واحد اخر واللي هو هذا، شوفوا هذا اكثر choc ديته، صراحة ما توقعتهاش تكون صغيرة كيما هكا. شوفوا، voilà، بالك راكم عاقلين على الفيديو اللي وريته لكم la fois passée في Temu، كنت جبت هادي produit de massage des yeux، outil de massage. ديري la crème تاعك لهنا، تايطاليها في l'espace تحت عينك، وبعديها ديري des massages بهذا كيما هكا باش تدخل la crème تحت عينك و en même temps تنشطي الدورة الدموية تحت عينك باش les cernes شوية ينقصوا. Donc هذه المرة هذه en plastique، هذه en plastique، صح. Donc هاد المرة جبت هذه تاع حديد، بصح كنت متوقعتها اكبر من هاك. شوفوا شحال صغيرة البنات، هذه كنت خلصتها 25 mille، شوفوا قد ما صغيره، بصح هذا ال boule تاعها جاية حديد. دقيقة دوك نوريكم، جاية بزاف بزاف باردة، بزاف باردة حرفيا البنات. Voilà، bon، تحطي la crème تاعك لهنا، voilà، تايطاليها تحت عينك، voilà، تايطالي هكا تحت عينك، بعديها ديري مساج بهاد ال boule. هادي بزاف بزاف صغيرة البنات حرفيا، voilà، بزاف صغيرة ولكن بزاف باردة وحدها باردة، ممكن درتها ni في congélateur ni frigidaire ni rien du tout، وحدها باردة. وتايطالي هكا تحت عينك، ما تتمشاش، يعني ما تدورش، ولكن انتي تمشي بها هكا تحت عينك. Voilà، صراحة حبيتها، ما توقعتهاش صغيرة ولكن حبيتها، عجبتني ما قلت صغيرة. كما راكم تشوفوا جاية spécial لل travel، voilà، spécial ال underwear. الفوقه فيها تجي séparée، دوك نوريكم كيفاش تجي دايرة من داخل، انا حليتها. Voilà، هنا شارحين لك الطريقة كيفاش تعبي فيها. Voilà، صبرا نوريكم. Voilà، هذه اللي فيها في الوسط تقدر تطير عادي، دوك نشوفوا مع بعض. Voilà كيفاش تجي دايره، تجي la couleur تاعها orange marronné، حاجة هكا ما بين orange وال marron. يجي فيها منا يد كيفاش ترفدوها. Voilà. Voilà، هنا ديري les socquettes تاعك، هنا ديري ال underwears تاعك واللي هما les culottes، وهنايا ديري ال haut اللي هما les soutiens تاعك، soutien-gorge. Voilà، وهذه تقدر تطير، يعني تقدري تقلعيها وديريها وحدها. Voilà، وتعاودي تعمريها bien sûr هكا وتتغلق عادي بعد ما تعمريها ب les trucs تاعك. وشريت ثاني معاها هذه تاع les sacs اللي ديري فيهم les sacs، porte-sacs اللي تعلقيها. قد نوريكم كيفاش تجي. هادو راهم un peu partout بصح غاليين بزاف في ال DZ. هذه تلاقيتها par exemple انايا 120 mille في ال DZ، mais انا في Temu خلصتها واقيلا 70,000 ولا 75,000، 70، 70، 263، 70، حاجة هكا. Voilà كيفاش تجي دايرة وتتعلق منا. Voilà، تعلقيها في l'armoire تاعك ولا في un porte-manteau ولا شوفي انت وين تحبي ديري les sacs تاعك. ومنا bien sûr هاد l'espace vide ها هو تدخلي فيه le sac تاعك، وهنا تدخلي le deuxième sac، وهنا تدخلي troisième sac. ومن الجهة الزوجة تاني فيها des espaces هكا vides تدخلي فيهم les sacs تاعك، وتبقى هكا هي تتعلق هكا. برك راني باغي نوريكم mais راني خايفه. Voilà، تشوفوا دقيقه. Voilà، هاد l'espace ديري فيه le sac، وهذا تاني ديري فيه le sac كما راكم تشوفوا البنات. Voilà، وتعلقيها bien sûr. المهم كانوا هادو كامل مشترياتي من Temu تاع هاد المره. J'espère يكونوا عجبوكم، j'espère تكونوا ديتو فكرة على les produits ولا على le type des accessoires ولا des trucs اللي نبغيهم. تهلاو في روحكم البنات، نلتقوا ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم. واي حاجة راني هنايا قولوا لي. السلام عليكم ورحمة الله، في امان الله وفي حفظه، ودمتم.